عمال تركيب المطبخ يجون يوم وترك، يعني يجون يوم ويغيبون يوم. يعني أمس جاو، اليوم ما جاو، قبل أمس ما جاو، اليوم اللي قبله جاو. ما إيش الصوت هذا؟ كله صوت مكيف. إيش دعوة مشغل سيارة. المهم، التطورات اللي صارت في المطبخ أكثر شيء. لكن قبل ما أروح المسكة هذه، ما أذكر إذا كنت تكلمت عنها إنها تتحرك، ما كانت ثابتة، فكلمته وما قصر، يعني ضابط معانا هالفترة هذه. جي ركب لي مسامير هنا وهنا وهنا. طبعا قلت له يحتاج معالجة، لأن نوعا ما واضح، خصوصا الجهة اللي فيها المسكة. فقال لي خلاص ابشر، راح ارسل لك أحد يعدلهم. فهذا ذي التطور الأول. التطور الثاني إن احنا في وسخ، الله يعين. يلا زين، الحمد لله اني ما اتبعت كلامه. شوفوا لين هنا وصل وسخ المطبخ ذي، ترك كله وسخ نجارة المطبخ. ما سمعت كلام انه جبتهم بعد ما غسلت، كان نكبت. طبعا حتى بعد الغسيل بيصير فيها مشكلة، ان لو جيت تجيب اثاث بيوسخون، بس على الاقل يعني الاشياء هذولين للامانة يعني هنا كان في وسخ وشالوه، شيء جميل. ولعل انه يشيلون الباقي، ما ادري. زين، التطور اللي صار هنا، ركبوا الكابينة اللي حقت المغسلة، وركبوا الألمنيوم اللي تحت. هنا شالوا الباب هذا، ما أدري ليش صراحة. بالإضافة إلى في أشياء ثانية، بس قبل هالأشياء الثانية طبعا هذا راح يركب هنا. هنا في ديكور، لكن هو راح يركب هنا فوق الثلاجة والفريزر، وحاطين فيه فتح. طبعا الزين اللي فيه النبلوم، أفضل ماركة في المفصلات حقت المطابخ هي ماركة بلوم. أنا جالس أدور وين مكان بلوم. إيه هنا، هذا شوفوا بلوم. أيضا ركبوا مجرد أنك تضغط يفتح، اللي هي هذه اللي تدفع. بالإضافة إلى أن ممكن هذه بما أن تدفع وتفتح ما فيها، لكن مثلا اللي تحت ما فيه دفع، لكن لو سويت كذا فيه سوفت كلوز يسمونها، اللي هي الإغلاق المرن. حتى هذه يعني لو تلاحظ، أيوة أيوة ممتاز. إذا تذكرون، ما أذكر إذا أنا تحلطمت على قضية أن ذي ينفتح ذي الجهة، مو بمريح لين ذا الحين، لكن نوعا ما فهمت ليش، مع أني ما سألته، لأنه خلاص ذا الشيء صار واستوى وانتهينا. يعني ممكن لو فتحت ذي الباب ما يتعارض مع فتح الباب الثاني، لو تلاحظون اثنينهم يتحركون جميعا. بعكس لو كان انت فتحت ذي الباب وذي الباب ينفتح الجهة الثانية، فيمكن ينخدشون أو يصير فيهم شيء. أتوقع هذا السبب. فالأمور السبب حقها هذا. اللي فوق نفس الشيء، ركب اللي هو بس تضغط وينفتح، ما فيها سفت كلوز للأسف، لازم انت تسكرها كذا. لسه انا عاجبني جدا اللون، قريب جدا من اللون الحق هذا، وتوفقنا فيه. اذا ذكرون، انا ما اذكر اذا تكلمت ان احنا في 3 برايز، سكرنا واحدة، زحفنا هذا شوي، لكن لسه طبعا في مسافة. يمكن لو سكرنا اكثر يصير اوضح اكثر. هذا تقريبا المسافة، تقريبا يجي 20 سنتي، بينما الجهة الثانية أنا قسته 40 سنتي. كنا نفكر أن أيضا، وعلى حسب اقتراحنا، نسوي بوكس خارجي. طبعا هنا في ميكروويف، أتوقع هنا الفرن وهنا الميكروويف. فعلى اقتراح أن نحط بوكس خارجي عشان نقدر نزحف الزيادة، يعني سكر هذا لين نحط بوكس خارجي فيها بريستين، بحيث أن يجي الكهرب حق هذا وهذا. لكن خلاص احنا اقتنعنا إلى الحد هذا. ليش؟ بسبب انه ركبنا احنا وانتم كرام الزبالة البلت ان، اللي هي هذه، للأسف ما نقدر نسكرها. على حسب الكلام اللي قريته عن الزبالات البلت ان، ما ينصحون فيها لأنها تتخمر وتطلع ريحة خايسة وما أدري شنو وكذا وذا. فاحنا راح نجربها
لو صار صحيح الكلام فمعناها ان احنا راح نضطر ان نشوف لنا مكان ثاني نركب فيه الزبالة. لو تلاحظون كل الجدران مليانة، فقلنا ما في الا هالمكان هذا. ذا بما ان حق مخام وحق مسحاكات وحق التنظيف، وهنا ادوات التنظيف من كلوركس وهذلين، فما راح تنفتح بشكل يومي. فإزاحة البالدي اللي هنا وتكرام الزبالة ما راح يكون بشكل يومي في الوقت اللي احنا بنحتاج فيه تنظيف. فخلاص هنا راح يكون مقر الزبالة، وبما أنه قريب أيضا إلى الباب اللي برا. مو بحلو أنه يكون الزبالة وانت بكرامة برا، لأن أول شيء تتأثر كمادة إذا ما كانت خارجية، لو كانت بلاستيك مع الشمس مطر تتخمر. فأنا أعرف أنك تقدر تركب غطاء، لكن الأفضل وأيضا خروج وطلوع مو مريح، فالأفضل أنه يكون داخل. فقررنا أن احنا ما نزيح هذين الكبائن علشان نقدر نحط هنا وانت بكرامة الزبالة. فهذا تقريبا التطورات اللي صارت هنا. ممكن أكبر تطور هنا أنه خلاص ركبوا هذين، لسه باقي يركبون هذه ويركبون الجهة الجانبية راح تكون خشبية، يعني كل الجهات المكشوفة خشابي لو تشوفون، مع أن هذا مو بمكشوف. هنا موجود الفرن، طبعا مساحته 75 سنتي، يحتاج أني أشوف اللي عندي كم مساحته. هنا جهة واحدة وجهة لا. هنا راح تكون غسالة الصحون قريبة من المغسلة. تحت المغسلة جدا كبير، يعني مساحة جدا كبيرة. طبعا الحوض راح يكون جزء، يعني حوض واحد وكبير، لكن تحت جدا كبير. إذا قلنا إحنا هذا لين حق المنظفات، فتحت هنا حق شنو ما أعرف صراحة شو اللي بنحط. يمكن حق تحلية، مع أنه أنا جالس أفكر إذا تذكرون من قبل أنا قلت إنه بحط التحلية في السطح. لسه أنا عديلي حاط هالشغلة هذه مسويها، فإذا قربت السكن وهو قريب جدا راح أشوف. طبعا على ما تشوفون الفيديو هذا إحنا سكننا إن شاء الله، راح أشوف إيش وضعه إلى الآن. ممكن أخذ له 2 أو 3 وهو مركبة. فإذا كانت أموره سالكة المدة هذه كافي إن إحنا نحكم عليه إنه أوكي والله لا. فهو إيش اللي مسوي؟ مركبة عند الخزان حق الماي الصحة أو ماي البيدر أو ماي ما أدري أنتوا إيش يسمون، ماي المحلى، بحيث إن التحلية بدال ما يصب عنده، يعني يسوي هنا ويصب عنده في البزبوز، مركبة هناك بحيث إنه يعبي له الخزان. ما راح يعبي له في يوم واحد، بس أنت استهلاكك بعد ما يتعبى أول مرة ما راح يكون كاستهلاك الكامل. فخلاص يغذي البيت كامل، أو الأماكن اللي هو موصل لها الماء من الخزان هذاك من فوق الخزان. أنا للأسف هنا ما أقدر أسوي نفس القضية إن أوصل للبيت كامل. ليش؟ لأن عندي بس هالمصدر هذا، وأتوقع عندي المصدر الثاني اللي هو حق البرادة، لأن احنا ناويين نحط برادة هنا. الفكرة أنها تكون برادة حق التحلية، لكن ممكن أنها تصير برادة مايها أوردي موجود محلى. ليش؟ لأن هذا لو تلاحظون هنا ذا ما أدري إذا نقدر نتحكم فيه. ذا موصل إلى الماء البيدر اللي هناك، أو الماء الصحة أو الماء التحلية أو ماء اللي هو اسمه. فممكن اني اجيب خلاص برادة عادية بحيث ان الماء التغذية يصير لها هنا، او نسوي برادة حقت تغذية او تغذية حقت تحلية. لان عندي انا تصريف الجهة هذه لو تلاحظون هنا تصريف مشبوك مع هذه اللي هي صفاية. فمؤسس ومجهز ومسوي كل شيء جاهز عشان ان احنا نقدر نستخدم هالشيئين. طبعا احنا طولنا في المطبخ، ان شاء الله الكلام يكون مفيد للمقدم عليه. نصيحتي حيل كبيرة حق المقدم تفصيل المطابخ انه يراعي عدة اشياء اللي اذكرها هذا الحين بقولها. اولا الدواليب كيف تفتح، يمين ولا يسار وليش، يعني لا اجي ناقش معاه. ثانيا المقاسات انها تكون مضبوطة. انا الى الان مقاسات مضبوطة،
بس انا ذي الجهه حقيقه انا اللي غيرت، مو بالخطا من المحل او من الشركه اللي حقت المطابخ. انا هذولين كانوا موجودين، كان دولابين بس، وهنا دولاب ديكور، تالي كنسلناهم وسويت السباكه ما ادري الكهرب على اساس ان احنا مكنسلين بنحط هنا طاوله. بعدين رجعنا قلنا نبغى، رجعناها، تالي قلنا نبغى مكان حق مكانس فاقترح لنا منه وكنسل اللي منه. فكل التغييرات بسببي مو بسبب خطأ من هناك. فأنت لازم تحدد اختياراتك قبل ما تروح. الشغلة ما أعرف صراحة إيش الشغلة، يعني هذا اللي في بالي الحين. طيب هذا بالنسبة حق المطبخ. أنا برقى الحين فوق حق البوفيه لأنه صار في تغيير بعد أو تركيب جزئي حق البوفيه. لا رقينا هناك نصور لكم بما أن احنا وصلنا قريب 11 دقيقة إلى الآن. هذا البوفيه ركب جزئيا لأن هنا في جزء ديكوري راح يكون موجود مفتوح خشبي، لا مو بخشبي، راح يكون غامق نفس هذا لكن أغمق. هنا بما أنه ما في زيوت فاخترنا شيء خشن لأنه ما في تنظيف. هناك أيضا من النصائح في المطبخ اللي بيصير فيه طابخ وهذا، لا تختار سطح خشن، اختار سطح أملس. صحيح إنه مع الإنارة يطلع مو بحلو لكن في التنظيف يصير سهل، بينما هذا خشن فما يصلح في المكان. فتركب هذه. باقي هنا أيضا بوكس حق الثلاجة صغيرة بلت ان، ما راح تكون بلت ان، راح تكون صغيرة نفس اللي حقت الفنادق. هناك راح يكون المغسلة نوعا ما صغيرة بتصير، ومو بضروري انها تكون كبيرة، يعني فقط هي حق غسيل اشياء بسيطة. مغسلة يعني عندنا واحدة ثانية قريبة لو احتاجنا غسيل اكثر، مع ان حتى هذه صغيرة. طيب النصيحة اللي هنا ايضا راجع مع المقاسات وفتح الابواب. ليش؟ لان انا عندي هنا الاخ الحلو مسوي لي درج كبره، درج ينام فيه واحد، مع انه مفروض انه يسوي لي دواليب هنا. انا درج ما اأيد تركيب درج. ليش؟ لان انت لما تحط الاشياء ما بتقدر توصل لها الا لما تشيل الاشياء اللي فوقها لو كانت في اشياء متراكمه. افضل هنا في رفين. فعشان نحل المشكله هذه قلت له ابيك تشوف لي اكسسوار لو بركب الدرج اللي فوق عشان يصير على الاقل عندي مستويين. فقال لي بيشوف، الى الان ما جاب. هنا ايضا درج اذا ما خدتني الذاكره، فما شاء الله دروج ايش كثرها. هنا بيكون في الميكروويف موجود. هنا فقط الدولاب الوحيد هذا. طبعا انا في البدايه ما ايعت انه تكون معلق، لكن خلاص صار. ليش؟ لان انت بتشوفه هنا لحق السباكه، مو بحلو انك تشوفه، حلو انه معلق لكن ذي بتصير مو بحلو، بتصير على طول انت تشوفه. فلازم نشوف لنا حل ان احنا نغطي هذا المكان. باقي ايضا هنا رفين راح يركبون عشان يعطوني نارة. انا ما شغلت الانارة، اسف، خلنا اشغل عشان يكون اوضح. ايوه ايه. فلو تلاحظون ذاك الجزء اظلم، بينما هذلين فيهم انارة. ليش؟ لان عندنا هالانارات هذلين. ذاك منين بتجي له الاضاءة؟ من الانارة حقت الارفف. مع ان احنا تالي قلنا الانارة المخفية ما هو نعتمد عليها بشكل كبير، لكن هنا للاسف راح نضطر ان احنا نعتمد عليها، الانارة حقت الارفف. وعشان كذا انا الى الان ما جبت الكهربائي عشان يركب لي اللمبات الاضافية اللي هي هنا في الفتحات اللي فتحناها. هناك الفتحات هنا، هذه الفتحة غثتني حيل ان انا ما انتبهت لها، ان فيها الحديد هذا، ما ادري اذا واضح. فالله يستر لا يعيقنا في قضية التركيب، ان شاء الله انه ما يعيق ان شاء الله. طيب ليش ما جبته؟ عشان انه ابغى يكون عندي مجال ان انا يعني اخلص الاشياء اللي حق الكهرب، بما فيها هذا الكابينت او الرف اللي جابه اخيرا ركبه. فعندي هذا جاهز، مع انه في مسافه كبيره حيل
ما أعرف إيش اللي بيسوي فيها هذه، وللأسف ما ثبته فلازم يتثبت. باقي عندي شيء واحد حق الكهرب، خلوني أطفي اللمبات. احنا مشكلة وصلنا 15 دقيقة. طبعا أنا الحين أشوف 15 دقيقة بس، فما أعرف إذا بقسم الفيديو إلى قسمين. إن شفتوه قسمين فهو قسمين، إن ما شفتوه قسمين فهو قسم. باقي الدولاب اللي هنا لسه ما بعد يخلصه، خذ مقاسه 3 مرات. أول مرة اتفق معاه على العقد أخذ مقاسه، تالي يوم خلص ركب البيبان اللي هي هذلين أخذ مقاسه، وقبل كم من يوم أخذ مقاسه. ما أدري إيش السالفة اللي عنده. فهذا تقريبا التغطية على التطورات اللي صارت في خلال الأيام الماضية.